ارحب. ارحب. يا مرحبا ومسهلا، تو ما نورت، تو ما زال الجو. تستقبلني بورد يا ناصر. ولد انت تستاهل، انت اصلا ورد. هلا بعيني. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يوم جديد مع ابو سعد. يا مرحبا. مرحبا ومسهلا. الله يحييك. الشيخ ابو عايد، يا هلا وغلا. ابو عبد الرحمن، الله يرحب بك طول عمرك، قربتين. يا هلا والله، مرحبا. ارحب الشيخ. مرحبا الشيخ انت. يا هلا والله. مرحبا ابو حماس. الى معرض العطور. مرحبا بك ملايين. ربي ييسر امرك وامرك ان شاء الله، وارحب من حيث لا تحتسب. ترحيب المطر الى معرض العطور. باذن الله. الحاج ابو صالح. والله صح. مرحبا يا كشاري، مرحبا يا سعيد. مرحبا مليك. يا ربي الحياة، يا مرحبا، كيف الحال؟ شلونك؟ عساك طيب؟ لا ضاق، ما عاد. يا مرحبا، يا لبى قلبك، مرحبا عند كل جعلني ما خرج المحل كله لك، ما دمت انا حي هو لي ترى لك. يا لا حلال، كل حلال. جعلني ما خرج، تعرف يصلح سوي. سلام. النفيخ خذ باب على المحل كله. عم في محل اسمه ايفنتس، روح تمشي من عنده بالنفيخ رايح جاي. خلاص؟ وعد تم. يلا جعلني ما خرب من شموس. مرحبا، كيف الحال؟ عساك طيب؟ الكهرب نور بهاج كهرب. منافسه شديدة بينك وبين الرجال. الشرف. امزح. ينقص عليكم شيء. سلامات. والله اني صادق. يعني طيب علينا. يا ربي. طيب علينا. والله نعم، والله ما معي بخل. والله لا. ارحب يا ابو خالد. حياك الله. يا مرحبا ومسهلا. تو ما زان. الله يرضى عليك، ادعي لي بالفرج سكر. شو بالفرج؟ الحين. الحين. لا والله ما تطلع، انت تجلس عندك. ما نبيك تطلع. غصب. لازم تجلس عندك، مسجون عندك. كذا كذا كلامكم. امر من بهاج. احسن عطل. يصير الحين اطلع. الله يسعدك، اطلع. الرجال ده ناشب لي في كل مكان، في المعرض، في الدكتور، في الرياض، في كل دين، الحاني من حتى سالت له كلب تيك توك. يا اخو زين الكلب ذاك اللي يلعب بذربه. اخو زين تعال يا اخو زين. ذا المرة يا اخو زين، ذا المرة. بس ارسلوها لها بشعر طويل ما هو بيقول لهم شيء. ايه لقى الوجه غروب عشان وجهي انا يعني وجهه مو مثل وجه الرجال. الله يطول لي عمرك. يلا خلينا نصور. ايش عندك؟ جاي تعلن ولا جاي تخرب؟ لا. بهاج بهاج قوة سطوة وانتشار ولا غبار عليه. عايش والله. اللي يبي عايش بعد العطر فخم جدا. ايش تقول؟ عطر فخم جدا. الله يسعدك. معلومهم يوم يحبونه ما شاء الله تبارك الرحمن. وقفونا غصب ما نطلع. ما حد يدري. ما في امكان. ما هو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيفك يا خالد؟ الحمد لله. طيب ايش فيك انت كذا متعومس؟ معومس؟ صح الساعة 4 تقول لي تجي تسلي الحين. والسماه؟ والسماه؟ هلا وغلا، يا هلا وغلا.